شنو هما الوثائق اللي كنحتاجو باش نتسجلوا في المدارس العسكريه، خاصة في ديال الضباط وضباط الصف او جميع المدارس العسكرية بصفة عامه؟ ما كنحتاجو حتى شي وثائق في المدارس العسكريه. شنو كنحتاجو؟ المعلومات اللي عندنا في la carte nationale والشعبه ديالنا والرقم ديال المسار فقط، باستثناء المباراة ديال الدرك الملكي اللي كنحتاجو البطاقة الوطنية نسكانيوها recto verso والنسخة كاملة كنحولوها ل PDF وكنصيفطوها لهم. اما جميع المدارس الاخرى او المدارس العسكرية بصفة عامة ما كنحتاجو حتى شي وثيقه، غير المعلومات ديالنا، الرقم ديال المسار، الشعبة الى اخره. واحد الحاجة مهمة بزاف 100% هي ال Gmail، يكون عندكم Gmail صحيح مقاد هو هذاك خدام ديما، لان من بعد ان شاء الله يصيفطوا لكم باللي راه تقبلتوا ولا جيو دوزوا الامتحان في ال Gmail. ما غاديش يصيفطوا لكم في اللوائح ولا يصيفطوا لكم الاستدعاء للدار، غادي يصيفطوا لكم في ال Gmail. ولهذا الله يرضي عليكم، هذه القضية ديال ال Gmail راه مهمة جدا. الله يوفقكم جميعا، وما تنساش دير follow، راه كاينين بزاف ديال المعلومات حول المدارس والمعاهد، وما تنساش تبارطاجي مع الاصدقاء ديالك باش كلشي يستافد. اللهم يسر.